واحدة من أفقر دول العالم وأصغر دول العالم أيضا، ولا تتفاجأ إذا قلنا لك أنها واحدة من أكثر البلدان كثافة سكانية في العالم. تمتلك هذه البلاد طبيعة خلابة قل نظيرها، لكنها من أقل دول العالم زيارة. إنها دولة منسية بشواطئ ساحرة، قد يكون البعض منكم سمع بها لأول مرة من خلال أدائها المشرف في كأس إفريقيا الأخيرة، فقد نال فريقها لكرة القدم احترام الجماهير والخصوم على حد سواء بعد أن تأهل لدوري 16. إننا نتحدث هنا عن دولة إفريقية تعتبر نسبة الإسلام فيها هي الأعلى على مستوى القارة الإفريقية، جزر القمر. هذه البلاد التي باتت تعرف بجزر الانقلاب نظرا لكثرة الانقلابات التي شهدتها منذ الاستقلال. وفي المتوسط فإن جزر القمر تكون كل عامين على موعد مع حدوث انقلاب جديد. معلومات كثيرة تنتظركم في هذا الفيديو، فلا تضيعوا فرصة معرفتها. ولكن وقبل المتابعة لا تنسوا دعمنا من خلال الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. تشير المصادر إلى أن أناسا من أصل مالاياو بولونيزي كانوا من أوائل من سكنوا جزر القمر، وذلك مع بداية القرن الخامس الميلادي. ثم أتى إليها أناس من إفريقيا ومدغشقر، وكان العرب أيضا يشكلون الجزء الأكبر من السكان الأوائل، خاصة أولئك الذين أتوا من اليمن وعمان، وقد عرفت تلك الجزر الإسلام عن طريقهم. لم تظهر جزر القمر على خريطة العالم الأوروبي حتى القرن السادس عشر، عندما قام رسام الخرائط البرتغالي دييغو ريبيرو بوضعها على الخريطة. ومنذ ذلك الوقت بدأت الجزر تستقبل الأوروبيين دولة تلو الأخرى، وكانت البرتغال أولى تلك الدول، ثم زارها الإنجليزي السير جيمس لانغستر. إلا أن الجزر بقيت محافظة على النفوذ العربي فيها حتى القرن التاسع عشر، لكن ومع قدوم فرنسا إليها بدأ عصر الاحتلال، والتي احتلت في بداية الأمر جزيرة مايوت، وبعد أعوام احتلت الجزر الثلاثة الأخرى. ومع بداية القرن العشرين أصبحت جزر القمر رسميا مستعمرة فرنسية تدار من مدغشقر. في عام 1974 منحت الجزر حق تقرير المصير. صوتت غالبية الجزر الثلاثة لصالح الاستقلال، وهم القمر الكبرى وموهيلي وأنغوان، لكن معظم سكان جزيرة مايوت فضلوا استمرار الحكم الفرنسي، وما زالت إلى يومنا هذا تحكمها فرنسا، ويحتاج من يريد زيارتها إلى فيزا شنغن. تقع مجموعة هذه الجزر في المحيط الهندي بين تنزانيا ومدغشقر، وبالإضافة للجزر الأربعة الرئيسية فهناك العديد من الجزر الصغيرة. تعتبر جزيرة القمر الكبرى هي أكبر وأعلى جزيرة، أما موهيلي فهي أصغر جزيرة في المجموعة. تبلغ مساحة البلاد بشكل عام 1862 كيلومترا مربعا، وعدد سكانها 813 ألف نسمة، لذلك فهي من أصغر دول العالم والأكثر كثافة من ناحية السكان. الدين الرئيسي للدولة هو الإسلام، وتشير التقديرات إلى أن حوالي 99% من السكان يعتنقون الإسلام، وبهذا فإن جزر القمر هي الدولة الوحيدة في جنوب إفريقيا ذات الأغلبية المسلمة، كما يحظر ترك الإسلام واعتناق أي دين آخر، وقد يواجه المرتد عقوبة الإعدام. أما بالنسبة للغات الرسمية فيها فهي الفرنسية والعربية والقمران، وهي خليط من العربية والسواحلية. الزراعة والصناعة. تغطي الغابات حوالي سدس مساحة جزر القمر، وتهدد إزالة الغابات السريعة الناجمة بشكل رئيس عن الاستهلاك المحلي لحطب الوقود، تهدد بتقليص مساحات الغابات في الجزر بدرجة أكبر.
تشمل الحياة الحيوانية الطيور البرية وأنواعا مثل الليمور وخفافيش الفاكهة، كما تكثر السلاحف على طول السواحل والتي يتم تصديرها إلى الخارج. وعلى الرغم من إنشاء مشاريع زراعة الذرة وجوز الهند والدواجن والتي تهدف إلى مساعدة جزر القمر على تحقيق الاكتفاء الذاتي في إنتاج الغذاء، إلا أن اقتصاد الجزر ما زال يعاني في حالة سيئة، وذلك بسبب الاكتظاظ السكاني وضعف المحاصيل والبطالة الشديدة. وتعتبر كل من البطاطا الحلوة والموز والأرز الجبلي من أهم الزراعات في البلاد، بالإضافة إلى الفانيليا وجوز الهند والبن والقرنفل والكاكاو. ومن أهم الزراعات على الإطلاق في البلاد هي أزهار الإيلينغ النادرة التي تزرع على جوانب بركان كارتالا في جزر القمر، ويستخدم زيتها في صناعة العطور. وتعتبر جزر القمر أكبر منتج لهذه الزيوت في العالم، حيث يأتي منها حوالي 80% من إمدادات العالم من تلك الزيوت. كما تتم أيضا تربية الدجاج والماعز والماشية والأغنام. ولأن جزر القمر عبارة عن مجموعة من الجزر، فيجب أن يكون صيد الأسماك جزءا مهما من اقتصاد السوق، إلا أن ذلك لا يحدث، ولا يتم صيد الأسماك إلا على نطاق صغير من قبل المجتمعات المحلية. وتقوم معظم دول الاتحاد الأوروبي بصيد أسماك التونة الوفيرة التي تعيش في مياه جزر القمر. أما بالنسبة للصناعة فقد تمت خصخصة معظم المرافق عام 1997، وعلى الرغم من وجود محطات لتوليد الطاقة الكهرومائية، إلا أن الجزر لا زالت تعاني من إمدادات المياه والطاقة غير الموثوق بها. يقتصر التصنيع بشكل عام على معالجة المنتجات الزراعية للتصدير، بشكل أساسي الفانيليا والزيوت الأساسية والقرنفل ولب جوز الهند. كما توجد مصانع لنشر الخشب ومنشآت للأعمال الخشبية. وتستورد البلاد الأرز والبترول واللحوم والحديد والصلب والإسمنت، وتتعامل تجاريا مع كل من هولندا والصين وسنغافورة وباكستان والهند وفرنسا. وتعد الأموال التي يرسلها مواطني جزر القمر والذين يعيشون في الخارج إلى أوطانهم مصدرا مهما للدخل. حقائق سريعة: يعيش أكثر من ثلثي سكان جزر القمر في المناطق الريفية، ويتركز معظم السكان في الجزيرتين الكبيرتين. يبلغ عدد سكان القمر الكبرى حوالي نصف سكان البلاد، بينما يبلغ عدد سكان أنجوان حوالي الخمسين، وموهيلي أقل من العشر. هناك نوعين من الزواج في جزر القمر، يعرفان بالزواج الصغير والزواج الكبير. يمكن أن يتميز الزواج الكبير بمجموعة من الطقوس المتقنة والتي تستمر لمدة أسبوعين وتكلف عشرات الآلاف من الدولارات. شارك 3 رؤساء سابقين لجزر القمر في مخطط غريب لبيع جوازات سفر جزر القمر لإحداث تنمية في البلاد، حيث كان الهدف هو تزويد الأشخاص عديمي الجنسية في دول الخليج بجنسية جزر القمر مقابل المال للمساعدة في تطوير أرخبيل المحيط الهندي الفقير. لكن المخطط انهار مع فقدان ما يقدر بنحو 100 مليون دولار. تعتبر الممارسات الجنسية المثلية غير قانونية في جزر القمر، ويمكن أن تصل عقوبتها إلى السجن لمدة 5 سنوات وغرامة قد تصل إلى 3000 دولار. وحتى اليوم لا يوجد في جزر القمر أي موقع للتراث العالمي لليونسكو. تشارك جزر القمر في الألعاب الأولمبية الصيفية منذ عام 1996، لكنها لم تفز بعد بأي ميدالية أولمبية. فهل سمعت بهذه المعلومات من قبل عن هذه الدولة المنسية؟ وبرأيك ما الذي يمنع جزر القمر من أن تصبح في مصاف الدول المتقدمة؟ شاركنا رأيك في التعليقات.